دايما اي اتنين متجوزين بيبقى في بينهم وبين بعض مشاكل. ايه التصرف اللي هو بالنسبه لك لا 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 ستوب انت كده غوطت؟ ما يحترمش خصوصيتي. لو خانك عادي وانا واثقه فيه واثق فيا. حنين حنين. ايوه انا حاسه انا مش عاجبك الكلام ده انا اتعمل فيا عمايل. راح تشوف عروسه بتتكلم في الكلب. انا اسف ان انا جيت. يلا بينا نفرد الملايه لبعض. ما دبحليش القط. اسماعيل بيروح مني، انا عايز الخناقه بتاعت الدريس. لا هي بتاخد بالها قوي قدام الناس. ده انت منورنا. الجيل اللي موجود دلوقتي بقى الموضوع عنده اسهل وابسط. انا بشتغل دلوقتي في برايفت بانك. باين عليها مثقفه قوي. اتكلم زي ما انا عايز. جرى يا حسن اللي هيشوفه عذاب اعظم. تعرف تعمل شجره؟ مفيش داعي بقى لاي حاجه خالص وكل واحد يروح حاله. لا هو ما عملش كده. كدابه انت بقى. عايز اقول لك بس ان هي بتزعلي بقى يعني على طول. ده انت بتطفشي. الطبيعه بتاع اي ست مصريه اصيله يعني. صبور يعني عنده صبر. ده عشان عرفك اكيد. كل اللي بيحصل قدام الشاشه بتاعه الموبايل حاجه، واللي بيحصل في الواقع حاجه تانية خالص. احلى قهوه مع حميده. عنده يعني بيحب ياخد وقته جدا ان هو يبدا يقول لي ماله ايه اللي مضايقه.